بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد، فهذا هو المجلس الأول من مجالس التعليق على العقيدة الواسطية، ويعتبر الشرح الثاني فضيلة الشيخ أبي عبد الأعلى حفظه الله. وكان هذا في يوم الثلاثاء 24 من ربيع الأول لعام 47 بعد 400 والألف من الهجرة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه، أما بعد، فأحب ابتداء أن أذكر نفسي وإياكم باستحضار النية في هذه المجالس ونحوها. فلماذا نطلب العلم ولماذا نعقد هذه المجالس؟ هذا سؤال ينبغي أن يسأله كل واحد منا لنفسه. فالنية الأولى وأن تنوي رفع الجهل عن نفسك، والنية الثانية أن تنوي رفع الجهل عن غيرك. هذا الغير يجب أن يكون الأولى فالأولى. فأول من ترفع عنه الجهل بعد نفسك من كان تحت ولايتك من زوجة وولد، وكذلك الوالدان، ثم الأقرب فالأقرب، ثم الجيران، ثم عامة المسلمين. يعني أن تتعلم لتنفع نفسك ثم لتنفع الآخرين باختصار. طيب، والدليل في أن تبدأ بنفسك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ابدأ بنفسك ثم بمن تعول. هذا هو. طيب، وكذلك من النيات أن تنوي أن ترفع درجتك، لأن طلب العلم يرفع الدرجات. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فإن أردت الدرجات العليا في الجنة فعليك بطلب العلم، بل هو سبيل الجنة، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة الذي أخرجه مسلم، قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. طيب، هذا باختصار يعني ما أحببت أن أذكر به ابتداء، أن نستحضر النية وأن يكون هذا العمل خالصا لوجه الله. نعم، لا نبغي به رياء ولا سمعة ولا دنيا ولا مفاخرة، إنما في سبيل الله. نعم. طيب، لا بأس أن نشير سريعا إلى نبذة عن ترجمة شيخ الإسلام ابن تيمية، لكن باختصار شديد. قد ننتقي من الترجمة المختصرة التي ذكرها أخونا الشيخ دغش العجمي في مقدمة تحقيقه على العقيدة الواسطية. وهذا التحقيق، تحقيق دغش، وأفضل تحقيق على حد علمي نزل أو خرج على العقيدة الواسطية. أدق تحقيق وتحرير تحقيق دغش على العقيدة الواسطية. نعم. ونحن تربطنا بأخينا الشيخ دغش يعني علاقة ود وصداقة ومحبة في الله، ونحسبه من طلاب العلم المجاهدين الذين لازموا العلماء الكبار واستفادوا منهم، ونرجو أن
يكون منهم إن شاء الله تعالى. طيب، فأقول هنا شيخ الإسلام ابن تيمية علينا أن نعلم اسمه. يعني نحن نقول ابن تيمية ابن تيمية، طب ما اسمه ابن تيمية؟ هذا ليس اسما، إنما هي نسبة. عليكم السلام ورحمة الله. كما نقول ابن حنبل، ابن حنبل ليس اسمه. ابن حنبل دي نسبة، ينسب إلى أبيه إلى جده. هنا هو نسب إلى جد بعيد له، لقب بهذا اللقب. يعني تيمية ليست اسما ولقب، فهو نسب إلى أحد أجداده الذي لقب بتيمية، وهذا التلقيب كان له سبب أو اختلف في سببه على أقوال. طيب، فهو لقب لجده الأعلى باختصار. طيب، هو اسمه إيه؟ اسمه أحمد، وأبوه عبد الحليم، أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام. هذا هو اسم شيخ الإسلام. طيب، يعني ولا بأس أن نكمل التسمية إلى ما هو مشهور: ابن عبد السلام ابن عبد الله ابن أبي القاسم الحراني، نسبة إلى حران، وينسب إلى حران. وكنيته أبو العباس، معروف مشهور. وتوفي في العام 28 بعد 700. طالب العلم عليه أن يدرك وفيات العلماء، أو أن يتثبت، أو أن يحفظ وأن يتثبت من هذه الوفيات. فهذه من العلوم التي يعني كما يقال بها يتميز طالب العلم، أن يعرف وفيات. ما نقول وفيات، ليس وفيات، وفيات. هناك كتاب وفيات الأعيان لابن خلكان، هناك فوات الوفيات لمحمد بن شاكر القطبي، وهناك الوافي بالوفيات لخليل الدين بن أيبك الصفدي. هذه تعتبر أهم مصنفات الوفيات. الأول الوفيات لابن خلكان، الثاني فوات الوفيات لمحمد بن شاكر القطبي، الثالث الوافي بالوفيات الذي يعتبر أوسع مصنف هذا الباب، قد يكون من آخر مصنف للصفدي الذي تولى نشره عدد من العلماء الألمان في ألمانيا من المستشرقين عبر سنوات. يعني اشترك في عدد كبير حتى يتم إخراجه، خرج فيما يزيد عن 30 مجلدا. نعم. فهذه نبذة يسير عن أهمية كتب الوفيات. طيب، فابن تيمية توفي في العام 28 بعد 700، أي في القرن، نقول ما القرن 8. تمام، في ربع الأول من القرن 8 الهجري. طبعا القرن ينسب، أو تقول القرن 8، يعني إذا تعديت سنة 700 يبقى دي بداية القرن 8. 699 نهاية القرن 7. تفهمون الفرق يا شباب؟ طبعا دي أمور بسيطة، لكن أبينها حتى إيه؟ حتى تتضح لمن لا يدري. طيب، وكان مولده في العام 61 بعد 600 بحران، ولذلك ينسب إلى حران. 61 بعد 600. نعم. وقد سمع وتتلمذ على عدة مشايخ، يعني مذكور في من ترجم له. طبعا الكلام على ابن تيمية يعني وعلى ترجمته وعلى مناقبه وتصانيفه يعني يحتاج إلى مجالس ومجالس. نحن ما نترجم للشيخ الإسلام في هذه العجالة، إنما أذكر فوائد فقط. وأحب أن أشير إلى أن شيخ الإسلام من أكثر من صنف فيه من جاء بعد أو من كان من تلامذته في الدفاع عنه وفي بيان تهافت كلمات الطاعنين فيه، بل الذين كفروه.
هناك مكفرون كفروا ابن تيمية، بل ما زال بعض السفهاء يكفرون ابن تيمية لوقتنا هذا من الحدادية الجديدة كما يقال، أو الحدادية الذين جاءوا في الزمن المتأخر يكفرون ابن تيمية. تعجب من هؤلاء سبحان الله. من آخرهم لو هذا المصري الذي يعيش في الصعيد، هذا اللي اسمه ذكرني، يعني وحتى اسمه ليس له أهمية، لكن يعني هذا من باب الفائدة أن ما زال هؤلاء يكفرون ابن تيمية. وطبعا الروافض الشيعة وغلاة الصوفية يكفرون ابن تيمية قولا واحدا، وغلاة الأشاعرة، ومن آخرهم هذا الذي يعني صنف عدة كتب في الطعن في ابن تيمية وفي بيان كفره كما يزعم، لعله فرش فودة أو حاجة فودة لا أذكر، أشعري ومتعصب. و يعني أشير إلى نماذج سريعة في الردود التي دافع بها من دافع عن ابن تيمية. من أهمها ومن أوائلها الكتاب الذي صنفه أبو حفص عمر بن علي البزار، الأعلام العلي في مناقب شيخ الإسلام ابن تيمية. وهناك الرد الوافر على من زعم أن ابن تيمية كافر لابن ناصر الدين الدمشقي. طبعا أنا ما حضرت كتب كلها، سيصعب، حضرت النماذج فقط، كلها عندي الحمد لله. يعني من أوائل الكتب التي صنفت في بيان عدم كفر ابن تيمية كما يزعم من كفروه كتاب الرد الوافر على من زعم أن ابن تيمية كافر لابن ناصر الدين الدمشقي. وهذا شباب يبين لنا أن العلماء على طريق الأنبياء لم يسلموا ولن يسلموا من السفهاء. هذه سنة الله أنه سبحانه يبتلي العلماء بسفهاء يسبونهم ويشتمونهم بل ويكفرونهم. هذا أمر ليس مستغربا. لذلك يا طالب العلم أنت لا تظنن أن العالم إذا طعن فيه أنه بهذا يكون سقط عن مرتبة، بالعكس قد يكون هذا في مرتبة أعلى. يعني البعض يعني ينظر بنظرة سطحية إلى أهل العلم، إذا وجد أن العالم الفلاني أكثر شهرة مثلا وهناك من لا يطعن فيه يظن أن هذا في مرتبة أعلى. بالعكس، عند الله قد يكون الأمر يختلف عما هو عندك. قد يكون فلان أقل شهرة أو أقل أتباع كما يقال، أو ويبتلى بالأذى بسبب أنه يصدع بالحق أكثر من فلان من العلماء، ويسب ويشتم ويطعن في عرضه بل ويكفر. هذا قد يكون في مرتبة أعلى إذا صبر وإذا احتسب وإذا لزم طريق الحق ولزم العلم الذي يدعو إليه وعمل به طبعا. فالأمور لا تقاس بالعقول المجردة، إنما هي موازين ربانية. لذلك الذي يرفع ويخفض هو رب العالمين، ليس فلان ولا علان. والذي يعلم الدرجات هم درجات عند الله، الذي يعلم ذلك رب العالمين، لا يعلم ذلك أحد من البشر. طيب، لكنها علامات نستضيء بها. طيب، فهذا وكذلك يعني من الكتب التي صنفت في هذا، من كتب كذلك تعتبر من أوائل ما صنف في هذا الحمية الإسلامية في الانتصار لمذهب ابن تيمية، لأبي المظفر يوسف ابن محمد العبادي السرمري. هذا الحمية الإسلامية في الانتصار لمذهب ابن تيمية. وهذا أبو المظفر توفي في العام 76 بعد 700، يعني بعد وفاة ابن تيمية بحوالي 50 سنة تقريبا أو أقل. يعني مما يعتبر ممن أدرك زمن ابن تيمية. وكذلك أبو حفص عمر بن علي البزار توفي في العام 49 بعد 700، يعني توفي يعني بعد الذهبي بسنة تقريبا، بعد الذهبي في العام 48
28. ها؟ 28. لا، الذهبي. ذهبي. نعم. ابن القيم 51 أو 52 على خلاف. ومشهور في العام 52. يعني هؤلاء ممن عاصروا ابن تيمية ودافعوا عنه. طبعا على رأس من دافع عن ابن تيمية ابن القيم طبعا بلا شك، دافع عنه في حياته وأوذي في حياته مع شيخه. بل كانوا أحيانا يختبئون من كثرة الطاعنين والمتربصين بهم. ابن القيم الجوزية بل أحيانا كان يخشى أحدهم أن ينسب نفسه إلى ابن تيمية، لأنه إذا عرف أنه ينسب إلى ابن تيمية كان يؤذى أشد الأذى، أحيانا من السلطان في فترة ما، وأحيانا من العامة السفهاء من أتباع كل ناعق. فهذه سنة الله في غربة أهل الحق. طيب، هناك من الكتب يعني التي صنفت في الدفاع عن ابن تيمية يعني كتب كثيرة. يعني طبعا هذه مجرد إشارات لأن الوقت يطول بنا هكذا. اكتفي بهذا فيما يتعلق بترجمة ابن تيمية، ولا بأس أن نبدأ سريعا فيما تيسر من متن العقيدة الواسطية. طبعا الكتاب المعتمد الذي بتحقيق دغش كما قلت، هي النسخة المعتمدة، بس يعتمد على عدد من الأصول الخطية التي ضبط عليها المتن ضبطا جيدا إن شاء الله تعالى. وأقول أولا يعني قبل ما نقرأ المتن، طبعا مسألة تسمية العقيدة بالواسطية المشهور أن شيخ الإسلام صنفها بناء على أنه جاءه أحد قضاة مدينة واسط يسأله أن يؤلف له مختصرا في العقيدة. وقيل هو القاضي رضي الدين الواسطي الشافعي، القاضي رضي الدين الواسطي الشافعي، والذي سأل ابن تيمية أن يصنف له مختصرا في العقيدة، فصنف العقيدة وسميت الواسطية نسبة إلى واسط التي جاء أحد قضاتها يسأل عن ذلك. نعم. وهي مدينة في العراق أو بلدة في العراق، واسط. نعم. طيب، وقيل سميت بذلك لتوسطها بين البصرة والكوفة. الكوفة مشهورة. من الذي بنى الكوفة؟ عمر بن الخطاب رضي الله عنه الذي بنى الكوفة. بنيت في زمن عمر. نعم. طيب، بارك الله فيك. طيب، تفضل. قال شيخ الإسلام رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. طيب، الآن هو الأصل أن يبدأ المصنف التصنيف بالتسمية أو بالحمد اتباعا لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. هنا مفترض أن تكون البسملة في البداية، والبسملة جاءت هنا في بداية النسخة، لكن اللي هو قبل الإسناد أو يعني الذي روى هذه النسخة عن ابن تيمية بدأ بالبسملة بلا شك. قال: بسم الله الرحمن الرحيم وتوفيق الله بالله. قال الشيخ الإمام وذكر اسم ابن تيمية، ثم بدأ كلام ابن تيمية من أول قوله الحمد لله. وطبعا شرح البسملة قد يطول الكلام فيه، قد لا نحتاج إليه الآن. وأما الحمد فإن الحمد هو ثناء على الله عز وجل. نثني على الله، لذلك الفاتحة كما قلت افتتحوا بعد البسملة بالثناء: الحمد لله رب العالمين. هذا ثناء على الله.
على وجه التمام والكمال، أي أننا نثبت لله الكمال التام، وأنه المستحق لهذا الحمد التام دون منازع ودون شريك. من الذي يحمد ولا يحمد سواه، أي على سبيل الإطلاق رب العالمين. البشر قد تحمده قد تشكره، لكن هذا يعد مقيدا. أما الذي له الحمد المطلق لذاته ولكماله نعم، ولأفعاله التي يمن بها على العباد، التي تستوجب الشكر وتستوجب الحمد، هو رب العالمين وحده سبحانه، له الحمد المطلق. نعم. والالف واللام في الحمد هي إما أن تكون للاستغراق أو تكون للجنس. الاستغراق أي أن الذي يستغرق، أي استغراق المحامد كلها، المحامد كلها لله. فإذا قلت الحمد، الألف واللام هنا إن كانت للاستغراق فقد استغرقت كل أنواع المحامد، هي لله وحده. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في عرصات يوم القيامة لما يأتي فيسجد تحت العرش فيفتح الله عليه بمحامد، أي بثناءات لم يفتح بها على أحد قبله صلى الله عليه وسلم. طيب فأنواع المحامد، أنواع المحامد كلها هي لله وحده استحقاقا. يعني الذي يستحق المحامد كلها بلا منازع رب العالمين. أما البشر قد يستحقها شيئا من المحامد على سبيل التقييد. طيب، وأما رب العالمين فيحمد على ألوهيته وعلى ربوبيته وعلى أسمائه وصفاته وعلى نعمائه المتوالية. وما بكم من نعمة فمن الله سبحانه. هو المنعم الذي أنعم علينا بنعم دينية ودنيوية. طيب، وكذلك نحمده سبحانه على ما قدر علينا وعلى ما رزقنا، وما فتح به علينا من الرحمات. فهو سبحانه يفتح أبواب الرحمة لبعض عباده الذي يحمد عليها سبحانه. هذا الحمد ينبغي أن نستوعب معنى الحمد هذا، حتى إذا قلت الحمد لله أدركت باختصار أو أدركت في ذهنك ما معنى الحمد لله. فإذا قلتها بهذا الاعتقاد كانت بلا شك لها تأثير قوي على قلبك وعلى إيمانك. طيب، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. طبعا الرسول هنا قد يكون المقصود به، أو يعني طبعا المقصود به ابتداء هو محمد صلى الله عليه وسلم، و يعني قد يقال أن المقصود جنس الرسل، يعني هو سبحانه أرسل كل رسول بالهدى، لكن الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله هو محمد صلى الله عليه وسلم بلا شك، لا منازع له. طيب، لأنه هو الذي ختم به الرسل كي يظهر دينه على كل من سبق، ولذلك دينه مهيمن على الرسالة السابقة، أو رسالته مهيمنة على الرسالة السابقة. طيب، والظهور، ظهور الدين نوعان: ظهور بالسيف والسنان إذا كان السلطان هو الذي مكن لهذا الدين، وهذا كما ذكرت فيما مررنا به أو فيما مررت أنا به في وقتنا المعاصر من رحلتي الأخيرة إلى ليبيا. ظهور للدين، ظهور للسنة، ظهور للسلفية بتمكين السلطان.
يعني هذا نموذج صغير في زماننا المعاصر. في الدولة السعودية بلا شك ظهر الدين، ظهرت السنة بدعوة محمد بن عبد الوهاب مع تأييد آل سعود لها. هذا ظهور للدين بقوة السلطان. ثم الظهور الثاني ظهور الحق على أيدي العلماء، وإن كانوا غرباء، وإن كانوا مستضعفين، وإن كانوا كما يقال لم يتبعهم أحد، لكنهم أظهروا الحق، قالوا كلمة الحق. لا تزال طائفة من أمتي ظاهرون، أو لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الناس حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون. ظاهرون بالحق، بالحجة، بالعلم. هذا ظهور الحجة والبيان، والأول ظهور السيف والسلطان. طيب ماشي. وهنا في قوله ليظهره على دين كل، اللام هنا هي لام العاقبة، لام الصيرورة. أن هذا سوف يصير، أو هذا مما صار. نعم. طيب الله المستعان. وكفى بالله شهيدا، بلا شك هو سبحانه شهيد على عباده وشهيد على رسوله أنه بلغ الأمانة وأدى الرسالة. نعم. وهو معنا أينما كنا سبحانه. طيب أكمل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. طبعا الشهادة معناها معلوم، أي أشهد، أي أقر وأذعن، أقر بلساني وأذعن بقلبي أنه لا معبود بحق إلا الله. هذه معنى الشهادة، وهذا معنى الشهادة. نعم. وكذلك أن محمدا عبده ورسوله، أقر وأذعن أن محمدا مرسل من عند الله لكي يبلغ رسالة الله، الخاتم. نعم. وهنا في قوله عبده، إضافة عبودية الرسول صلى الله عليه وسلم إلى رب العالمين هو تشريف وتكريم. إذا قلنا عبد الله ورسوله، هذه إضافة تشريف. العبودية إضافة تشريف للنبي صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. والعبودية تأتي في القرآن على نوعين. عبودية تابعة للربوبية، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. هذه عبودية القهر، لا يخرج عنها مؤمن ولا كافر. وهناك العبودية التي هي تكون بالانقياد والخضوع للإله الحق، وهي عبودية المؤمنين. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. هنا عباد الرحمن، العبودية هنا هي عبودية خضوع وانقياد. عبودية خضوع وانقياد واستسلام لله رب العالمين. طيب، وما الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فمعلوم طبعا أن صلاة الله على نبيه هي ذكره في الملأ الأعلى بالذكر الحسن، بالثناء. صلى الله عليه وسلم. طيب، أظن المغرب على وشك.